ابتهال ابو سعد، السيدة اللي قليل les influenceurs اللي غادي يهضروا عليها. علاش؟ حكم انها هضرت في واحد الموضوع حساس للمسلمين كاملين، هو غزة، خوتنا اللي كيتقتلوا بالالاف وبالالاف ومازال بانوا صحصح ما بغاوش يحبسوا وكلشي كيتفرج فيهم. الفقصه هي الناس اللي عندهم les chaînes يعني في يوتيوب les influenceurs قليل اللي كيدوي عليهم، خايفين من ميمي تنقص ولا كان شي حاجة فارغة فيها ال buzz. دابا هاد السيدة دارت ال buzz حيت هي كانت القيمة ديالها اكثر من 1000 رجل. هاد السيدة سمحت في الملايين. انت كتضطر تحرط في يوتيوب وتاخذ فلوس ديال القمر وتخرج على عباد الله والهضره خاسرة واي مصيبة كحلة والتنمر، وما تسمحش بديك جوج دريال اللي كتاخذ في الانترنت. هي سمحت في الملايين وسمعت وقيله 30 مليون. انت تقدر تسمح في 30 مليون؟ نتوما بعتو ديالكم اصاحبي على القمر وعلى الفلوس ديال les sponsors ديال الحرام. مصيبة اصاحبي. دابا المشكلة شنو هي؟ هي اننا ما كندرجوش في، فهمتي، ما كنكونش في السياق. دابا جا واحد الموضوع مثلا ديال واحد خينا تيدير musculation، واحد الميريكان يدير boom في الانترنت، حتى المغاربة داخلين فيه، واخا حنا كشعب مغربي ما عندناش علاقة ديك السيد في الميريكان، هو يعني الى امريكان هضروا عليه يعني شغلهم هذا، لكن حنا حتى حنا كندخلو نيفنا، فهمتي. واخا المغربي ما عندوش علاقة الشخص اللي نتوما ذكرتوه، ديك ال musculation اللي كلشي هضر عليه، لا والو، كتجيبونا شي فكرة وعرفتني تلصقوها لينا. علاش؟ على ود ال buzz، باش تبان عند المغاربة وتبان لهيه، تذكر غير سميتو في ال titre. ناري يا خويا، ما كان شي buzz سابين، واخا يكون خاوي واغلبيه ديال التخربيق اللي كتحطو خاوي، ما عنده حتى شي فائدة، ما غاديش يعود بالنفع على حتى شي فرد من المواطنين. زعما الراس كيبقى خاوي معاهم. قليل في الانترنت كيحط شي معلومات اللي كتفيد الواحد، يعني تقدر تفيدو في الحياة ديالو، في الدين ديالو، يعني في خدمته، فهمتي، يعني تقدر تطور. ولكن الاغلبية كيحط غير حوايج zéro. علاش zéro؟ حيت هو تابع la mode، تابع اي حاجة كان عليها ال buzz راه كيتبعها. هذا هو الفكر ديال les influenceurs الاغلبية ديالهم في المغرب. هادشي ما خدامش. انت عندك والديك وعندك وليداتك، ما تبقاوش تحطوا في الخوا والهضره خاسرة و les sponsors ديال القمار، فهمتي. هاد السيدة كنتمنى تكون قدوة ليكم، اللي سمحات في الملايين وكانت ب1000 رجل وشرفت المغاربة والمسلمين كاملين. كاين شي واحد يكره يخدم مع في مايكروسوفت؟ ما كاينش. مشات قدام المدير التنفيذي وغوتات ويعني نددات ما مسوقاش. وكاين تما ديك الساعة كيحتفلوا بالسنة يعني الميلادية ديال الشركة، وكاين تما بيل جيت، الهم الكحل، الرؤساء والريوسه الكبار ديال الميريكان كاملين جاو معروضين، وجات هي ما كيهمها حتى حاجة، طق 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 دارت boom في العالم. الله يعطيها صحيحتها، والله يرحم لي رباها، والله يخلي ليها والديها. وحنا ديما free Palestine، سمعتي. واخا عندي القناة صغيرة الحمد لله، اللهم لك الحمد، ولكن الكلام ديال الحق خصو يكون كلام ديال الحق. عندي انا contenu في شكل، ولكن ديما دخل في داك ال contenu واخا في شكل، سمعتي، واخا تكون كتخربق، واخا تكون ما عرفت شنو، بحال هذاك اللي كيكتب لك شكون هو الرابور، تخربيق، فهمتي، شكون هو. حنا باش نستافدوا، ها هو شكون الرابور. هاد الموجعه كتا عنده copier-coller من عند الغرب اصاحبي. كون عندكم واحد الثقافة وكونوا شوية créatif، دير شي حاجة اللي تفيد الناس وتفيدك انت. انا ماشي ضد المحتوى، ولكن المحتوى يكون كينفع اصاحبي، ما يكونش كيكلخ عباد الله. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله. ونتمنى تكونوا ايجابيين في المجتمع، ما تخليوش واحد البصمة سلبية، راه كلشي غنتحاسبوا. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله.